السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا في حلقة جاية من دروس عياد. مبدئيا كده أنا عياد أهو، أنا عياد لسه حلقت شهر بس كده، وغيرت لنفسي شوية وغيرت التيشيرت عشان السلسلة الجديدة. مش عارف أتكلم بالراحة على فكرة، مش عارف. فكرة السلسلة دي إن هنجمع كل الأسئلة بتاعتكم في الكومنتات، يعني نجمعها في فيديو واحد ونجاوب عليها على طول. فلو عجبتك يلا ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، وعجبتك قولي تحت في الكومنتات نكمل فيها ولا لأ. فيلا بينا نشوف أول سؤال. ولا بداية كده كنت منزل البوست ده بيقول اسأل عياد ونجمع كل الأسئلة اللي انتوا بتقولوا لنا في الكومنتات، وده البوست. فخلينا نشوف أول سؤال اللي عندنا بيقول إيه. أول سؤال هنا بيقول نظام أسبوعي للأزهر، معلش دي مهمة أوي. طيب أنت عندك أنت كطالب أزهر فأنت لازم تذاكر في اليوم، عندك الأسبوع كله 7 أيام، أنت على الأقل في اليوم لازم تذاكر 3 مواد. أقول لك إزاي أنت تمشيها 3 تلاتات. أنت عندك بالظبط 13 مادة، تمام؟ 13 مادة دول قسموا على 6 أيام في الأسبوع، سيبك من الأسبوع إنه 7 6 أيام. فأنت هيكون عندك 3 مواد في كل يوم، يعني مادة ثقافية ومادة شرعية ومادة عربية، تمام؟ تاخد انت تقسم ال3 مواد دول في اليوم بتاعك كله. يعني انت بتبدا يومك من الفجر، تخلص مثلا هبدا من المواد العلميه عشان بتبقى او الثقافيه عشان بتبقى صعبه شويه، او حاجه في حاجات شغل جامد فابداها الاول. بعد كده باخد المواد الثقافيه بتاع العربيه او الشرعيه، باخد اي حاجه منهم من الاثنين. يعني ببدا اول حاجه المواد العلميه او زي ما تحب عادي، بس اهم حاجه تفرق ال3 مواد في اليوم، يعني توزع 3 مواد على اليوم. عشان انت طبيعي كطالب ازهر لازم تذاكر 3 ايام 3 مواد على الاقل. انت طبيعي كطالب ازهر لازم تذاكر 3 مواد على الأقل. فأنت هتمشيها باليوم 3 مواد، كل يوم 3 مواد. هيجي معك آخر الأسبوع تلاقي نفسك لميت 18 مادة. هيبقى معاك يوم الجمعة هيبقى إجازة، أنت براحتك، عايز ترجع فيه براحتك، عايز تاخد بريك ليك براحتك، فسحة ليك يعني تفصل فيه براحتك. أنا عن نفسي بعمل كده، فببدأ اليوم بتاعي 3 مواد، تمام؟ وفي آخر الأسبوع أكون خلصت 18 مادة بتوعي، فأجي يوم الجمعة يكون إجازة، تطلع ألعب كورة أعمل اللي أنا عايزه في اليوم ده. ساعتها انا بقول دروس عياد يا صاحبي الحقني بالله عليك، انا ضايع من كتر المواد ومتعقد ومش عارف اعمل ايه، والمذاكره كتير وانا مش عارف ومراكم بس ضغط، وخايف من كتر الدروس والمواد اراكم، فالحقني بجد ولا اجيب بيه 100%. صاحبي والله العظيم هو نفس السؤال، نفسي جبت السؤال بتاع السؤال الاولاني، يعني السؤال التاني نفس الاجابه. انت ما فيش حاجه تقلق، ما فيش اي حاجه تخوف، ما فيش الكلام ده، ما فيش اي ارهاق. اهدى كده، هتفكر بالراحه، هتعرف تجيب كل حاجه. انت اهدى بس اهدى. اول حاجه لازم تهدى خالص، تبدا يومك من الفجر زي ما قلت لك كده. هتمشي 3 مواد في اليوم، يعني تقسم 3 مواد على اليوم. ما تحاولش تقلل من الثلاثه، يعني انصحك ما تحاولش تقلل من الثلاثه، او مثلا خليها 2 على الاقل خلاص. انت بس ده لازم تجمد 3، لازم تجمد 3. فانت توزع ماده شرعيه، ماده ثقافيه، ماده عربيه، وتذاكر ال3 دول. هتلاقي نفسك في اخر اليوم ما انت انتاجيه كبيره، على فكره انتاجيه كبيره حرفيا. فانت هتاخدها كده لوحديها من غير مراقمه او اي حاجه. انت المحاضره تاخدها، تدخل اسمعها، حل اسئلتها، ذاكرها كويس، اعمل اللي عليك فيها، مش محتاجه اي حاجه والله يعني. السؤال بعد كده افضل كتب شرح وحل. طيب احنا كنا منزلين فيديو افضل كتب عندنا في القناه، انتوا سمعتوش فادخل شوفوا، فهو ده اللي منزلينه. فهو افضل كتب شرح وحل هتلاقيه موجوده فيه. لازم المواد الشرعيه كويس، وشكرا لحضرتك مقدما. طيب المواد الشرعيه بتحتاج فهم من الاول قبل الحفظ، يعني لازم تفهمها الاول عشان تحفظ. ما ينفعش العكس، ما ينفعش تحفظ الحاجه وانت مش فاهمها، بصمجه بصمجه. ما ينفعش. لازم تفهم الحاجه الاول بعد كده تحفظها. يعني مثلا ماده زي الفقه لازم تفهم، مثلا درس زي الطلاق ده لازم تفهم الاول، تعرف تعريف الطلاق، وتعرف اركان الطلاق، وتعرف الدليل على الطلاق. تعرف الحاجات دي الاول، لازم تفهمها الاول هي جت منين وازاي. بعد كده تبدا في الحفظ فيها، تقدر تحفظها براحتك. يعني تعملها ازاي؟ مثلا انا عن نفسي بمسك كتاب معايا مرشد، تمام؟ وبسمع مثلا شرح على اليوتيوب، او بروح عند الدكتور بتاعي، اي حاجه ايا كان انت بتروح فين. وبرجع البيت بلخص اللي في الورقه. يعني بمسك الورقه بتاعت المرشد، الصفحه فيه، وبمسك كشكول والقلم، تمام؟ بعرف انا فهمت ايه بالصفحه دي، بفضل باجي جايب الكشكول والقلم بتاعي واكتب انا عرفت ايه من الصفحه دي. يعني باختصار انا مش عارف اتكلم بالراحه والله ده. باختصار انا بمسك الصفحه بتاعت الكتاب مرشد او الدرس بتاعي، تمام؟ بفضل احفظ فيها واقرا فيها لحد ما افهمها صح. يعني عايزه مني والحاجه اللي بتتحفظ بحفظها. بمسك الكشكول بتاعي، في كشكول خارجي كده كبير للفقه لوحدي. بعرف نفسي انا خلصت الصفحه دي، باجي بلخصها تاني. انا عن نفسي بلخص الصفحه تاني، يعني الصفحه اللي انا قراتها وحفظتها دي بلخصها تاني في الكشكول بتاعي، بحيث ان الكشكول بتاعي يكون المصدر بتاعي بعد كده في المراجعات، المصدر بتاعي ان انا اذاكر منه مش الكتاب. او مثلا الكتاب بروح له لو حاجه ناقصه مني او حاجه زي كده. فانا بمسك الكتاب اللي هو الملخص اللي هو المرشد، بعمله كوبي بيست في الكشكول بتاعي. دي ازاي بقى؟ بتلخيص محترم مني انا. يعني انا بمسك الدرس، حتى فهمت الصفحه دي، باجي ملخصها تاني ايه في الكشكول بتاعي، نقولها في الكشكول بتاعي حفظ كده بحته بطريقه حلوه. حتى لو تتكلم بالعاميه يعني اكتبها بالعاميه على فكره كده، افهمها عشان انت تفهمها حلو كويس، فاهم؟ فانت تمسك الكشكول بتاعك،
درست كل حاجه كده، مخططات ذهنيه وكل حاجه من غير اي تعب، من غير اي دوشه على فكره خالص. الماده مش مستاهله يعني. الماده الشرعيه دي هي بتتفهم الاول، بعد كده تتحفظ، بعد كده تلخصها، لخصتها بعد كده تمام. ونصيحه كمان، يبقى بعد كل درس مثلا في الفقه تجيب كل الاحكام اللي عليه، تجيب مثلا اخر صفحه كده تجيب كل الاحكام اللي عليه، تكتب الحكم السؤال الحكم بالدليل بتاعه او الراي فيه او الاجابه بتاعته يعني، عشان بعد كده في اخر السنه ما تراجعش على، انت بتحتاج ترجع الاحكام او الاسئله، فانت ترجع الاحكام على طول بدل ما تقعد ترجع الفقه درس. لا، تحتاج ترجع بس على المعاني والدليل والاركان، وتروح على الاسئله على طول. فده بالنسبه ازاي تذاكر موضوع الشرع. بعد كده نشتري منين؟ كتاب المدرسين بتاع الازهر زي مستر خالد صقر وكده، وازاي ننظم وقتنا وكل ماده بتذاكر ازاي. بصراحه دي حاجات محتاجه ضروري، فيا ريت تعمل لنا فيديو عنها. يا بصراحه محتاجه فيديو تحديد. هو ده سؤال مكون من كذا سؤال في بعضين. طيب خلينا نحل واحده واحده. نشتري منين كتاب المدرسين بتاع الازهر زي كتاب خالد صقر وكده؟ طيب بالنسبه لكتاب خالد صقر، انت ممكن تدخل عنده على القناه، هتلاقي منزل كتاب تفاصيل الكتاب، هتدخل عنده هتلاقي منزل اللينكات بتاع المنافذ اللي بتشتري منها، منافذ البيع والمكاتب اللي عندك في محافظتك او الشحن اونلاين. بس هي كتاب الازهر اللي هو بتاع الكيمياء لسه ما نزلش لحد دلوقتي، فمش عارف هو هينزله لنا امتى والله بصراحه. ده بالنسبه ازاي تطلب بتاع مستر خالد صقر، وازاي تنظم وقتنا وكل ماده بتتذاكر ازاي. ده نظم وقتنا نفس اجابه السؤال الاول، هو ارجع للفيديو وشوفه بقى. لكن ازاي كل ماده بتتذاكر ازاي، ده سيبني بقى لما اتعمق في الماده الاول، بعد كده ابقى اقول ده. فدي هيبقى لها فيديو لوحدها ان شاء الله. دي حاجات محتاجه ضروري، فيا ريت دي ان شاء الله يكون ليها فيديو لوحدها خاص بقى اللي هي كل ماده بتتذاكر ازاي ان شاء الله. ازاي ابدا اولى ثانوي صح، وازاي اسس نفسي كويس في المواد. طيب بص يا صاحبي، انت اولى ثانوي عود نفسك بصراحه بقى، اجيلك دغري بقى، عشان ايه؟ انا لو رجعت زي زمان اولى ثانوي يعني هعمل الحاجات دي بصراحه. اول حاجه هذاكر، عود نفسي على المذاكره من اولى ثانوي. انت خلاص مرحله ثانويه دي غير مرحله اعدادي تماما. تبقى مثلا تاخد 13 ماده في لو انت في ازهر، فانت ثانوي تاخد تقريبا 18 فانت لا، السنه مختلفه خالص. فانت عود نفسك على المذاكره من الاول. اسس نفسك كويس في بقى في الكيمياء مثلا، كده ناس بتاسس فيها حد. الانجليزي اللي انا ضايع فيه لحد دلوقتي بصراحه. النحو في العربي اللي هو الاعراب وكده، ده الحاجات لازم تاسس نفسك فيها جدا جدا جدا، وتعود نفسك على المذاكره من وانت في اولى ثانوي بصراحه، هتفرق معاك قوي. حاول تذاكر الثلاث مواد زي ما قسمت كده ثالثه ثانوي، السؤال اللي فوق ذاكر الثلاث مواد في اليوم، يعني تقسم اليوم بتاعك على ثلاث مواد، مش ما تقضاش لعب وكتير هزار يعني. عود نفسك على المذاكره من دلوقتي، خلي نفسك يعني خليك جد قوي. اولى وثانيه ثانوي خليك جد فيهم قوي قوي بصراحه. يعني فكك بيقولوا لك العب في اولى وثانيه وشد في ثالثه، ده ما بيحصلش. انا كنت زيك اهو، لك يعني اعتبر في اولى وثانيه شديت شويه، وفي ثالثه لازم تشد فيها، لازم محتاجه جهد بصراحه كبير، بالذات لو انت اصغر فمحتاجه جهد كبير جدا. احمد بيقول هو انا مش عارف تقسيم السنه قرار صح ولا غلط، مع العلم انه انا بسوف اللي ورايا وهيبقى في وقت فراغ كبير، والفراغ هو اللي بيوديني الدنيا بالنسبه للنت وغيره، وعاوز رايكم بالنسبه لتقسيم السنه. فانا شايفه بصراحه قرار غلط جدا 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 جدا، ده اكبر قرار غلط. فهو تقسيم السنه ده يعني انت اصلا مش ما عندكش نفسيه تكمل سنه سليمه لوحدها بيها، تاخده على سنتين. لعل كده انت ما عندكش نفسيه، انت عايز تخلص على طول. انا من رايي وده يمكن اغلبيه الجميع بيقولوا كده اصلا، مش انا بس، اللي هو قرار تقسيم السنه ده ما ينفعش نهائي، الا لو انت عندك ظروف خاصه اللي هي ظروف. بص، ما تقدرش يعني، ما فيش حل تاني غير انك تقسم، ما فيش حل تاني غير انك تقسم. لكن طالما في حل تاني حتى لو 40% او 30%، لا، خليك زي ما انت. ولو انت عايز تقسم من الاول كده صدقني ما تقسمش يعني. من رايي كمل للاخر، وخد كل المواد كلها مع بعضين زي ما احنا بناخد كده. ولو عايز تقسم اقسم في الامتحانات، لو الامتحان ما فيش تحلها يبقى اقسم في الامتحان، ده قرار لو انت عايز تقسم. لكن ما تجيش في اول سنه كده تقول انا هقسم بقى ومش عارف ايه وهذاكر في السنه الثانيه وبتاع، لا، الحاجات دي بصراحه تدمرك يعني. انت مش هيبقى عندك السنه الثانيه، يبقى عندك نفسيه اصلا تكملها. فانا شايف ان القرار ده قرار خاطئ جدا وغلط جدا جدا، الا لو انت عندك عذر تماما. شوف اللي ورايا، وهيبقى فيه وقت فراغ كبير، هو اللي بيديني في داهيه بالنسبه للنت. هو وقت الفراغ ده هو اللي بيديك في داهيه بصراحه يعني. هو الراجل ما ينفعش يقعد فاضي جدا خالص، ما ينفعش يقعد فاضي خالص. هو الفراغ ده اللي بيوديك في 60 داهيه، هو اللي بيخليك تراكم، هو اللي بيخليك تمشي اللي وراك وتكسر وتسوف، هو ده كله. فما ينفعش تسويف خالص. بس كده علي يقول ازاي ذاكر المواد الشرعيه اولى ثانوي، وهل الامتحانات بتبقى اصعب من اعدادي ولا بتبقى اسهل؟ طيب ازاي تذاكر المواد الشرعيه؟ المواد الشرعيه زي ما قلت كده في الاول، اللي هي بتحتاج فهم الاول بعد كده حفظ، فانت فهمتها هتحفظها، هتلخصها في كشكولك براحتك عشان تذاكر منه. تمام، هي مش محتاجه غير كده. ما تذاكرش لو متابع معايا على فكره، مش محتاجه حاجه تانية، او جبت مرشد بس
فمش محتاجه. اما الامتحان بتبقى اصعب معايا، الامتحان بيبقى مش بيبقى اصعب من اعدادي ولا سهل، لا هي بتبقى فكره مختلفه عن اعدادي خالص، بتبقى مختلفه شويه، لكن الامتحان ما بيخرجش بره الكتاب. انت حفظت اللي عليك، فهمت اللي عليك، المذهب بتاعك سواء كان شافعي او مالكي او حنفي، حفظت اللي عليك فهمته، خلاص على كده تخش الامتحان تعرف تقفله. هي المواد الشرعيه كده بصراحه، انت تحفظها تفهمها حلو، بعد كده تحفظها تلخصها، فهمتها صح على التلخيص هتحل عليها، بس تدريبات الكتاب ما تحلش غيرها، حل التدريبات بتاع كتاب المدرسه. انت ما انت حليت دي بس كده ليله الامتحان ولا حاجه، اضمنك تقفل في الامتحان. فنحن برضه بقول هو نكتب ورا المدرسين والمعلومات، ولا المعلومات اللي في الكتاب والمذكرات كافيه، لان الكتاب تحفظ بوقت طويل. بالنسبه للكتاب ورا المدرسين انا كنت بعمل زي كده في الاول، فانت لازم تكتب ورا المدرسين، بس مش كنت تكتب كل محاضره زي ما كنت اعمل كده، انا كنت اهبط بصراحه يعني عشان اكون واضح معاك، انا كنت بكتب كل حاجه ورا المدرسين والخص كده كشكولتي يعني. لكن انت لو المدرس بتاعك عامل الكتاب او المذكره بتاعته فانت خدها تمام، وهديك معاه في الحصه الملاحظات اللي انت شايفها او الملاحظات اللي هو بيقولها، في ملاحظات كده تريكات كده بيقول عليها، دي اكتبها في الكتاب بتاعه او المذكره بتاعته، بحيث ان تخلي المذكره بتاعته او الكتاب بتاعك المصدر الاساسي والمصدر الوحيد اللي انت تذاكر منه. يعني ما تجيبش كشكول خارجي المواد دي اللي تذاكر منه وتلخص يعني، لا ده هياخد منك وقت كبير جدا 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 جدا. فانت خليك في المذكره بتاعته، واي ملاحظات هو بيقولها فانت تسجلها وراه في نفس المذكره بتاعته، نفس كل حاجه بتاعته تمام، بحيث ان انت الكتاب بتاعه ده هو اللي يشمل المذاكره بتاعتك كلها، بحيث اي حاجه عوزتها بعد كده او وقت فيها تقدر ترجع للكتاب نفسه اللي هو المذكره بتاعته، هتلاقي نفسك انت مذاكر ملاحظاتك ومذاكر كل حاجه بشرح توضيحي. فانت الحاجات تسجلها كمان، انصحك كمان تسجلها باللغه العاميه، يعني تسجلها عادي كانك بتتكلم مع نفسك كده، دي بتريح بصراحه، انا نفسي بعمل كده. بالنسبه للكتب الحاجات المعلومات دي انت ما تكتبش ورا مصر الا الملاحظات اللي بيقولها مهمه بس. هل مستر عبد المعبود افضل من مستر احمد ابو عرب؟ بصراحه مستر احمد ابو عرب يعني انا جربت في ثانيه ثانوي، فبالنسبه لي انا هو كان حلو كل حاجه، بس ما كملش بصراحه معايا، يعني سمعت منه محاضره او اتنين بس، هو حلو قوي بصراحه، بس مستر عبد المعبود يعني انا شايفه ان هو توب، بس عبد المعبود ده توب في الفيزياء، توب توب توب. انا سمعت له محاضرات التاسيسي بس حسيت ان هو راجل رايق كده، وراجل برنس كده في نفسه، برايحك ورايح مجد ورايح كل حاجه بصراحه. ده كده ما يمنعش ان احمد ابو عرب وحش، لا ده على راسي جدا وراجل محترم، بس انا شايف بالنسبه لي انا كل واحد بيختلف نظراته عن التاني. يعني انا ليا مدرس مثلا عبد المعبود بالنسبه لي انا حلو، انت بالنسبه لك احمد ابو عرب حلو، بالنسبه لك مش عارف مدرس من احسن كده، فكل واحد بتختلف طريقته عن التاني. طبعا كده هشام بيقول انا في ثانيه ثانوي اظهر ايه الحاجات اللي عاملها عشان ثالثه ثانوي زي مصاري. الحاجه اللي تعملها في ثالثه ثانوي فهو هي انك تاسس نفسك صح، يعني تعود نفسك على المذاكره الاول، اول حاجه تعود نفسك على المذاكره، يعني ذاكر جدا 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 جدا، ما تسوفش بعد اذنك قصه، تعود على طريقه المذاكره. يعني بص خليك ثانيه ثانوي كانك ثالثه ثانوي بالظبط، كانك في ثالثه ثانوي بالظبط، حاول تطبق انت اللي اخواتك بيعملوا في ثالثه ثانوي ده، حاول تطبقه في ثانيه ثانوي عشان لما تيجي ثالثه ثانوي ما يكونش صعب عليك، فاهمني؟ يعني تحاول تذاكر جدا، تلتزم بالوقت بتاعك، كل محاضره تلتزم بكل دروسك، تلتزم بكل واجباتك، يعني تعمل كل حاجه في وقتها. امشي بقاعده الثلاث ثلاثات اللي قلنا عليها، تمشي ثلاث مواد في اليوم، تمشي اليوم كله 3 مواد، تحاول تذاكرهم في اليوم كله عشان تيجي ثالثه ثانوي تكون مريح نفسك وعارف نفسك انت داخل تعمل ايه اصلا، مش داخل تاني لسه بدور على جدول وبدور مش عارف اعمل ايه، مش فاهم، لا انت تبقى داخل ثالثه ثانوي ساعتها هتكون عارف نفسك انت داخل تذاكر ازاي، كل ماده تذاكر ازاي. هي دي الحاجه اللي عايز تعمل فيها، تاسس نفسك في الانجليزي مهمه جدا يا جماعه والله، وتاسس نفسك في النحو لو انت كويس في النحو او حاجه، الحاجات اللغات دي اللي بتحتاج تاسيس بس، لكن الحاجات التانيه ان شاء الله بتعدي على خير وكل حاجه بتبقى تمام. هي النصيحه دي اللي عايز اوجهها لك بس، فيا ريت تلتزم فيها. بيقول لو ذاكرت 5 ساعات في اليوم ولعبت من 3 ل4 ساعات هل ده كويس؟ انا بصراحه رديت عليه قلت له يعني انت ثالثه ثانوي، يعني هو السؤال ده مش متوقع وانت طالب ثالثه ثانوي بصراحه، فانا مش عارف لو طلعت ثالثه ثانوي ايه بالظبط. 5 ساعات انت اصلا المحاضره بتنزل لك 5 ساعات المحاضره لو انت متابع والله 5 ساعات، ما ينفعش تحدد الساعات بصراحه، انت ما ينفعش تحدد نفس الساعات، فانت زي ما قلت لك كده انت المفروض المحاضره خلصها على طول. المحاضره بتنزل اصلا 5 ساعات، مش فاهم انت حددها ازاي، ما ينفعش تحدد نفس الساعات يا جدعان، هو انت محدد ده شغل، انت عندك اليوم بتاعك ده الحاجات المذاكره بتاعتك دي الشغل بتاعك، انت مش شغال في اي حاجه تانية غير المذاكره بتاعتك دي الشغل بتاعك، ده الشغل الاساسي بتاعك، كل يوم لازم تروح شغلك وتلتزم بمواعيد زي اي موظف، ملتزم بمواعيد مثلا من 8 ل 10 بالليل مش عارف ايه 5 كده، فانت ده شغلك ده الاساسي بتاعك، تصحى الصبح تقوم على شغلك على طول، تخلص شغلك اخر النهار على طول، تكون عملت انتاج كبير في اللي انت عملته، لكن شغل 5 ساعات ولا من 3 ل4 ده شغل فيكس بصراحه. كده صديقي كده كان نهايه الفيديو النهارده، فاتمنى يكون عجبك والسلسله دي تكون عجبتك، ما تنساش تقول لي في الكومنتات نكمل فيها ولا لا، لو عندك اي سؤال برضه قول لي برضه في الفيديو ده عشان نقدر نكمل عليه في السلسله الثانيه، انت فاهمني. وانضم قناه التليجرام، لازم تنضم قناه التليجرام، فعلا لازم تنضم ليها، بنزل عليها تخصصات حلوه جدا مذكرات، واشوف برضه ارائك في الفيديوهات الجايه والحاجات اللي انت محتاجها وكده، فلازم تنضم فيها، هسيب لك اللينك بتاعها تحت في الديسكربشن،
تخش تنضم فيها. فبس كده يا جدعان، شوف انت عايز مني ايه، اي سؤال عندك انزل قولوا لي. انا بصراحه مش عارف اتكلم بالراحه يا جدعان، انا بتكلم بالراحه بالعافيه عشان الناس بتقول لي انت ذاكرت اكس ومش عارف ايه، بتكلم بالراحه فبس كده، اشوفك على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.